انت ليه عصام بيه معيش تصدق ان اختي ورده عايشه؟ كل الادله بتثبت انها اتقتلت وانك انت اللي قتلتها. قلت لك ما قتلتهاش. حرام عليك يا عصام بيه، البدر مظلوم. يلا يا ورده بقى خلاص، انت فين كل ده؟ يلا. والعلم حسين ما كانش فيه غير نفس الدفاع. ايه ده، خلصت الازازه كلها؟ لا انا كده هتعب من كتر الطخن، والبت تطلع كربوزه هي كمان زيي. لا انا عايزه ارفيعها كده بسندوتشك. الله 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 الله. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايه المزاج الرايق ده يا ست ليلى؟ خير؟ لا ابدا الصلاه، يعني كنت قلقانه عليك، بس اول ما شفت الفورمه البرونزيه والبنطكور اللي انت لابسه ده خلاص نسيتني القلق. بقول لك ايه، الكيس ده مش بتاعك، ما تجيش جنبه. ها لا حبيبتي، ربنا ما يجيب قلق. اه والله يا حزمة معاك حق، ربنا فعلا ما يجيب قلق. هقلق ليه؟ راجل ساب مراته في الفندق ومشي، وقعد اسبوعين لا حس ولا خبر. اما يا راجل الستات دول عليهم حركات، بيعملوا من الحبه قبه. كنت في العين السخنه يا ليلى، اتبطي وكنت طفشان منكم انتوا الاثنين. طب انا عملت ايه يا حازم عشان تطفش مني؟ منكم انتوا الاثنين، انتوا الاثنين. ايوه بتجمعني معاها ليه؟ على فكره شروق هي اللي مدبقاني وبتنخور ورايا بقى لها شهر وزياده. ليلى بقول لك ايه؟ انا مش عايز مقارنات، خلصنا كفايه اللي حصل. ومن النهارده انسي ان في حاجه اصلا اسمها شروق، اتفقنا؟ وبقول لك ايه؟ عشان تبقي عارفه بس، انت السبب في كل اللي احنا فيه ده. من ساعة ما الدكتور ده دخل في دماغك انك ممكن تخلفي في السن ده، واحنا حياتنا كلها اتشقلبت. انا حتى شغلي مش عارف اركز فيه. في السن ده؟ يا ليلى ما احنا كنا كويسين. حبيبتي احنا كنا كويسين وكنا قافلين الموضوع ده وبنقول بيتنا هادي ورايق. مالنا بس؟ عايزين نقلب الدنيا ليه بس؟ بقول لك ايه؟ بقول لك ايه؟ انا مش عايز موال الدكاتره والادويه والجداول ده، ونقعد نستنى لغايه اخر كل شهر عشان نشوف الاختبار ده نجح ولا ما نجحش. انا مش عايز القصه دي، ماشي؟ يعني اقفل لنا القصه دي، اقفل عندي. انا مش عايز اخلف. بص يا ليلى من الاخر، انا مش عايز اخلف تاني. انا مش عايز اخلف، انا عايزك زي ما انت كده، ولا عيل ولا تيل. ولو سمحتي رجعي لنا بقى حياتنا اللي احنا كنا عايشينها، ممكن؟ طلعني يا حاج.